يغني لي فوركي حصرتي زيناتات زعلت حزنا قريبنا زخوركم متملكتنا حبيركم نصنحوم ببريزيدنت تادس ورد استمرحه ጉጅለለኽ ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ መሰመራርሓ ላዕለዎት ሓለፍቲ ባንኪ ንግዲ ኢትዮጵያ ዘትዩ በጆኖሳይዳዊ ኩናት ዝወደቐ ቁጠባ ትግራይ ንምሕዋይን አጋጢሙ ዘሎ ሰፊሕ ስራሕ አልቦነት ንምቅላልን ባንኪ ንግዲ ኢትዮጵያ ንዘፈራት ኢንቨስትመንትን ኮንስትራክሽንን ዝተጠናኸረ ፋይናንሳዊ ድጋፍ ክገብር ፕሬዝዳንት ታደሰ ወረደ ሓቲቶም ማሕበረሰብ ንግዲ ኢትዮጵያ ምስ ባንክ ንግዲ ኢትዮጵያ ተቀራሪቡ ንኽሰርሕ ዝኽእል ባይታ ምፍጣር ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ ግቡእ ክፍጽም እዩ ድማ ኢሎም እቶም ፕሬዚደንት ኣብ ትግራይ ብማሕበር ዝተወደቡ ልዕሊ 60,000 ደለይቲ መንበሪ ገዛ ከም ዘለው ዝገለጹ ምክትል ፕሬዚደንት ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ ኣይተ ኣማኑኤል ሰፋ ባንክ ንግዲ ኢትዮጵያ እቶም ማሕበራት ገዛ ዝሰርሕሉ ዕድል ልቓሕ ንከመቻቹ ሓቲቶም ወኪል ፕሬዚደንትን ምክትል ፕሬዚደንት ኤግዜኪቲቭ አገልግሎት እቲ ባንኪ ኣይተ ኤፍሬም ሞክሪያ እቲ ባንኪ ንዘፈር ኢንቨስትመንት ትግራይ እናደገፈ መምጽኦ ዘኻኺሮም ባንኪ ንግዲ ኢትዮጵያ ኣብ ትግራይ ንዝለዓሉ ሕቶታት ቅልጡፍ ምላሽ ንምሃብ ምስ ግዚያዊ ምምሕዳር ብቐረባ ክሰርሕ ምዃኑ እውን ኣብቲ ዘተ ስምምዕ ከም ዝተገበረሉ ዕላዊ መርበብ ሓበሬታ ባንኪ ንግዲ ኢትዮጵያ ጸብጺቦም معرفو نفرتي ميجر جنرال حيلو مرأيا بالعلي 11 مليون دولار مسفحفح ترمينال إسالتلهم أب كتما شرندا سلاسي زركب معرفو نفرتي ميجر جنرال حيلو مرأيا بكونستراكشن كامباني تشاينا سرح زلون درجة فصاصمون معزاب دما تحساس 11 2018 عام تمرت مرحتي هايمانوت أولات بيت مخرن مرارحاتا كتمان أبزي ترخبلو عدة تساليتم معرفو نفرتي ميجر جنرال حيلو مرأيا درجو بزحلو الجواب يسرح كم زلو دما أكايد سرحتي كامباني إنجنير تخلى هايمانوت قال أب قاليتم تجمير زلو مسفحفح ترمينال أب كتباو عبيتن توريزم نتا كتمان زوبان لعول بركتو كم زلو وزقلت دما كنتيبا شرندا سلاسي ኣይተ ገብረመድህን ዮሐንስ እዮም بصحفة قلقالوت ماي كتما عبي عدي تكلاو عاقمو بمعواي بخنت ماي بموقاد عقبة تقبقلتي كالرقاقز إقباء تباهيلو كابزي تفلالي كفالات حبرسته بستوزاتو نبرتي تاختمان مدرقتي أكالاتن أب قداي مستماي تاختما دهيبهم زت الساليتهم كانتبا كتما عبي عدي آيت تخلاي تسفاي أب وهبا قلقلوت مستماي قلتنت بمفتار أمونغو تقلقلاين مقلقلاين متأممان بزفتر محدراك سرحيلهم صوري مستماي كتما عبي عدي مس بزحي حزبي تا كتما كم زي متاطن زغلصو تساتفتي تمدرخ ممحدر اتا كتما مس جبر سناي تكالات بمرددا كفتحو دما صويعهم اكايد سراح اገልግሎት ማይ كتما عبي عدي ايت تادل امرو قرب مستماي بزلاقነት نمفتح ህንጸት ግድብ ማይ ንምስራሕ مز ተፈላልዩ ገበር ሰናይ ተካላት ንዘራረበለና ድማ ኢሎም ከም ጸብጻብ ርክብ ህዝቢ ከተማ عبي عدي أب زوبا دوب تجراي بعل تمكت بزي تفلالي مدلوات نمخبار أدلاي كدم مدلوي سالت كم زلو من محدار إتا زوبا فليتوم أب مداي سنة سرعات كبابرات بعل ملكيتو من محدار زوبا دوب تجراي مزي تفلالي كوميتيتات مدرخ زت ساليتوم وانا محداري زوبا دوب تجراي أيت زنابو جبرمدهن مزي تفلالي كوميتيتات تبعل هايمانتون بهلاون كبرتات وحليو سلامة وخينون كخبر مدلوات كنجبري قبايلهم كنتيبا كتما مايچو أيت جيتاتشو سجد تبعل بزي تفلالي مدلوات بزلعل دمكتنا مخبار زي تفلاليا كوميتيتات تتعيشن تكبارو من قصاص كم زي جمراون قليزهم أمريكا قدمي 30 عامات أبزي تفصمه جونوسايد بوسنيا إيدن يروون استبالة تطرطاري أمريكاوي زيغنتو كحدغو يخእል يلام
كمال مارزيك استبهله حملة 1995 قوتاترا غورغوروساوያን جونوسايد بوسنيان تفصم سوبرفايزر نايتي زسكحخح قفعي استفصملو بيت مأسرت ኮይኑ ይሰርሕ ከም ዝነበረን ድሕሪ 4 ዓመታት ገበኑ ሓቢኡ ንባዕሉ ግዳይ ናይቶም ግፍዕታት ተምሲሉ ብምጭርባር ዜግነት ኣሜሪካ ረኺቡ ክነብር መጽንሑ ተገሊጹ እዚ ዝተረደአ ዲፓርትመንት ፍትሒ ኣሜሪካ ናይዚ ብገበን ጆኖሳይድ ዝተጠርጠረ ውልቀ ሰብ ዜግነት ክሕድጎ ከም ዝኽእል ኣፍሊጡ ዲፓርትመንት ፍትሒ ኣሜሪካ ገበን ዝፈጸመ ኣካል ኣብ ዝተሓበ ቦታ ይተሓባ ክንዲ ዝወሰደ ግዜ ይውሰድ ካብ ተሓታትነት ከም ዘየምልጥ ዘመላኽቱ ይክብል ስትሪም ላይንስ ናድኡ ገሊጹ مفرراس هاجري يوغوسلافيا سعيبو أب مفلمتا 1990 كمقوصاصرا غورغوروساوያን استخايدو كينات أب بيت مأسرتي سربرنيكا كبيد قفعو ጨፍጫፍ ከም ዝተኻይደን ውድብ ሕብራት ሃገራት ነቲ ዝተፈጸመ ግፍዒ ጆኖሳይድ ምዃኑ ከም ዘረጋገጸን ይፍለጥ من دحر أو أوروبا استفزمة جملاوي ጨፍጫፍ حالتات بوسنيا سرف نلعلي شمونت شح سبات كم زي ጨፍጨፉ كم زي ترجاجة أدمه BBC الزخاخيرهم مرحي يوغوسلافيا سربيا سلوفيدان ميلوسوفيتش بجبن كينات جونوسايدن كالو ጨፍጫፋት تخصيصهم تأثيرهم من هالو كيد خصهم كيتودة مجابيت 11 كل تشحن شدشنا قوصاصرا غورغورساوያን مماتهم زذكريهم زي ترسع جونوسايد بوسنيا لمعامتون نمبل 30 عامت يذكر له يبل صبصاب BBC زخبركم تملكتنا لو ما انت زحزنا يوم حصرت زينات ابزي زازمنا بزرزرنا بزنب قربلنا مسارتنا فوركي خملسكم سناي صانحيت